السلام عليكم. بما اننا زهقنا، فانا قررت اعمل البصاره. وقبل ما نبتدي نسمي بسم الله الرحمن الرحيم ونصلي على رسول الله. انا نقعتها من بالليل وغسلتها كويس قوي، حطيتها في الحلة ونزلت عليها بالبصل والثوم والخضره، حطيت بقدونس وكزبره وزودت مية ورفعتها على النار. ولما استوت دي، بعد ما استوت قفلت عليها وسبتها تهدى وضربتها في الخلاط، ممكن تعمليها بال blender، وخليتها ناعمة كده ما شاء الله ريحتها تجنن. ودلوقتي بحط التوابل، كمون وملح وشطة، مش عايزة اكتر من التوابل دي. وجبت بصلة حمرتها وخدت تلات ارباعها شلتها بعد ما اتحمرت، وسبت الربع التاني نزلت عليهم بالبصارة وحطيت في الاخر نعناع وزينتها. ما شاء الله ما شاء الله طلعة حلوة. لو عجبكم البصارة like و share وقلب، وما تنسوش تشتركوا معايا على قناتي على اليوتيوب عشان يوصل لكم كله جديد. سلام.